عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم مش نعمل فيديو قصير مش طويل برشا، مش نعملوا مع بعضنا القهوة طلبتوها مني، كيفاش القهوة نعملوها بالماكينة متاع الاكسبريس. هذه تو الطريقة. نعبيو ال manette متاعنا بالبن، البن يكون spécial متاع الماكينة هذه. نعبيو ال manette نكبسو عليها بالباهي. الحليب متاعنا نعملو له الرغوه متاعو. تويكا نعصروا القهوة متاعنا. هذه هي القهوة متاعنا تويكا حاضرة.